Bonjour et bonsoir à tous et à toutes. السلام عليكم، أزول فلاون. أنا ولينا مرة أخرى avec une autre vidéo نتاع une recette تاع un gâteau pour le café باش تشربوه مع القهوة العشية. Bon, pour les ingrédients تاع هاد ال gâteau, d'abord c'est un gâteau مقلي, genre un beignet. Pour les ingrédients, هاد الكاطو اقتصادي، كاين كلش في الدار. زوج حبات بيض، عندنا زوج حبات بيض، نص كاس سكر، نص كاس زيت، ونص تاع الحليب، la vanille, la levure chimique, un sachet، كيس خميرة كيميائية، و la farine بعد ما غربلتها. هنايا نبدا، بسم الله، ندير هذوك زوج حبات بيض، مع هذاك نص سكر، نخلط normal ب la fourchette هكذا. نزيدو هذاك نص تاع الزيت، تاع الحليب. هنايا ندير كمية مليحة تاع la vanille، خاصك زوج مغارف تاع la vanille. ندير في la farine تاعي، bien sûr la levure تمشى toujours مع فرينة. تخرج لنا une pâte شادة روحها طرية en même temps ماشي. دوكا نبدا نستعمل يدي باش نشوف la pâte فين راهي لاحقة. بسم الله، بيدي بصبعتي يا برك باش ما نعجنوهاش، نطم برك la farine. لا نزيدو فرينة. Voilà هاي ديك la pâte تاعنا بعد ما كملناها. دوكا نخلوها تريح 5 دقائق ونولو نخدمو. هاي ليك la pâte تاعنا بعد ما ريحت 5 minutes، divisé تها en deux، قسمتها على زوج باش تجيني شوية سهلة نخدمو. هادي دوكا نسرحها كاع. ديروها ما تجي خشينه، تجي رقيقه 1 سنتيمتر هكذاك. Voilà هاي ليك ما تجي خشينه ما تجي رقيقه. دوكا نخدمو هكذا. نزيدها هنايا، نديرو هكذا هكذا. هنا كيفاش يجي هكذا. دوكا هنايا نسخن في الزيت، كيسخن نبدا نقليهم. Voilà، هذه هي بعد ما كملنا هذوك الكاطو، قطعناه، وجدنا هذه pour absorber الزيت. وهنايا وجدت الزيت في المقله، راه سخن. دوكا بسم الله نحط باش نقلي. يبداو يتنفخوا شوية parce que عندنا هذيك خميره. انا نقليو فيهم. كيما هذه طابت خلاص نحوها. راكم تشوفوا هايليك النتيجة تاعنا، c'est des bateaux هكذا. قلت لكم abonnez. دوكا نسحقو نعسلوهم و نزوقوهم. اللي يحب جلجلان، اللي يحب السكر، اللي يحب، انا ندير مع العسيله toujours تجي جلجلان. العسيله هذه سخنتيها؟ الا كان هذا سخون هذه تكون باردة، الا هذاك سخون هذا يكون بارد. نعسلو هكذا. مع القهوة تاع العشية. نزيدو هنايا كمية هكذا تشوفوها. Donc هاي ليك النتيجة النهائية، راكو تشوفوا un délicieux gâteau des شغل des cigares بالعسيلة والجلجلان à prendre avec le café، تاخذوه مع القهوة. واش نقول لكم؟ اقتصادي. ماشي غالي، les ingrédients تاعهم ماشي حاجة اللي غاليه، متوفرة في الدار، طيبوها، c'est facile à cuisiner et rapide à cuisiner également et c'est très délicieux. واش نحكي لكم؟ إيه donc اللي يحب شباب بلا بالقهوة منا rapide à préparer. شوف شوف شوف، نقرب لكم، شوف، نزومي لكم، شوف شوف، ما تبكيش ما تبكيش. شوف، نقطعكم واحده، شوف. شوفوا comme un beignet. Comme un beignet extraordinaire. الله يبارك ما شاء الله على هاد le gâteau. Donc c'est exquis, c'est délicieux. واش قلت لكم؟ قلت لكم abonnez. Donc اللي عجبته la vidéo يكليك sur j'aime. N'oubliez pas de partager la vidéo maximum باش maximum de gens يكونوا على بالهم بهاد la recette et laissez des commentaires. Abonnez-vous à notre chaîne pour recevoir les prochaines vidéos, إن شاء الله. Et je vous dis شهية طيبة, bon appétit et à la prochaine. Ciao.